اسرع keyboard اللي تقدر تشوفه في حياتك. وزيد en plus هذا خصيصا لل gamer بزاف، اللي يلعبوا ال shooter بزاف، من الماركة تاع ال iRock ND 63 Ultra العزيز. خلينا نديروا عليه ال unboxing وراح نشوفوا وش فيه داخل. بعد الفتح العلبة تاعنا، وش راح نشاهدوا فيه؟ راح نشاهدوا فيه donc هنايا normalement كاين هذاك اللي ينحي نلقاو فيه السويتشات هذوما مغناطيسيين. راح نلقاو فيه كابل كما راكم تشوفوا فيه Type C USB، سما راح يتمشى لك ال contact تاعو راح يكون Type C ماشي wireless. لا علينا، نحفظوا العلبة تاعنا. بسم الله ما شاء الله. لهنايا مع Type C تاعو، ها هو كيفاش يجي Type C تاعنا، يجي لهنايا يتمونطا هنايا. ها هو كيفاش يجي، بسم الله ما شاء الله. les RGB، ها حتى ال RGB تاعو بزاف شابين خاوتي. نبداو بالسويتشات. السويتشات تاعو راح تكون مغناطيسيه من Starlight. بالنسبة لل polling rate ديالو يلحق تقريبا 8000 هرتز. دقه تاع الاستشعار تاعو راح توصل 0.001 مليمتر. دير حسابك باللي هذا راح يكون مثالي جدا الناس اللي تلعب ال shooter بالبزاف كيما Warzone، Valorant، Call of Duty الى اخره. بالنسبة لسرعه الاستجابة تاعو، شوف انوي برك تكليكي راح يمشي. شوف ها، يعني سرعة الاستجابة تاعو عالية بالبزاف. ها تسمى بلا ما تسمع تقربيع déjà تلقاه يكريكي، سرعة تاعو بزاف شابه. ها بالنسبة لل sound effect ديالو، شوف بالنسبة لهذا ال keyboard خلونا رايكم في التعليقات، est-ce que يستاهل 65 دولار ولا ما يستاهلش؟ رايكم نصيبو في التعليقات.